أي يا سيدي، المغربي هذا قال لكم تونس دولة ضعيفة وليس لديها خيار إلا أن تساند الجزائر أو ليبيا. باهي، هو بنخرج بيك أنا عن النص شوي، لكن ميسالش، تحمل الكلام اللي بنقوله لك. أول حاجة، علاقتنا طيبة جدا جدا مع الجزائريين، والجزائر نسموها أختنا الكبيرة من حيث المساحة، مش تبدا عارف. وإحنا حتى الرئيس بتاع الجزائر نقول له عمي التبون، مش تعرف اللي عقلية واحدة بين الجزائر وتوانسة. نقولوا له راه عمي تبون، مش تبدا عارف. وهم قيس يقولوا له عمي قيس. هذه ما تديروهاش انتم قداكم، انتم تعرفوا كانت تبوسوا اليدين، تبوسوا الجلابه، خلاص. انا ما نحبش نجمع، لكن فما فئة صحيح في المغاربة اللي يكونوا احرار وكل شيء، لكن قالها حتى الهواري بومدين الله رحمه الله عليه، قال احنا انا ضد الديمقراطية وضد تقبيل اليد والجلابه. وكانك من الليبيين من يدخلوا لتونس يدخلوا على اساس داخلين بلدهم، على اساس داخلين دار. كانك من الكفاءات العسكرية ومن الفرق المختصة ومن الادمغه الناجحة الذكيه. نجو نحكوا على الطب، في تطور مش عاد. المهم ما عادش تقارن روحك بالكبار سلم ولدي، واعرف قدرك، خاطر يقولوا عاش من عرف قدره، فهمت؟ وخليك في المليك متاعكم، وخليك في بوس اليد، وخليك في بوس الجلابه، وفوتك منها المواضيع هذه، اكبر منكم. السلام عليكم.